وحياة امك احترم امك. لا اله الا الله. لا تسمع من هجي من هجي خليك. لا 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 بلشت تغلط. يلعن جدك يا شيخ. لا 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 لا. اسمع اسمع اسمع، العب تقييم لا تفنش. خلنا التحالف بعيد. لا شوف شوف. خلاص شوف ما راح تفنش، خلاص ساعدني. شوف شو وانت بدي اعمل ابعد فيه. حنا نبعد. شوف شو بدي اعمل فيه. شوف شوف. معش دم. اسمع اسمع، معك دم عطني. خلينا نلعب تحالف، تكفى العب تقييم والله. بتلعب تحالف. ما راح تفنشك، تعالي ساعديني. بيسان CB CB. لا لا CB بسرعة هي. CB C ما راح B. يفنشني. على اساس بدأت مضغوطة يجي عند بلا ايه، هبالة. على اساس بدي، على اساس بدها تشيلني يعني، انه عم تعطيني الامان. اسمع نلعب معهم. يا اسطى هدي شو. دقيقة دقيقة حياة أمك دقيقة. دقيقة. خلاص وحياة أمك احترم أمك. لا اله الا الله. لا تسمع من هجي من هجي خليك. لا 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 بلشت تغلط، بلشت تلوص. بلشت تلوص. انا راح اكمبر هون، ها بس شوي جاي. ايه روح ماشي. بلا الغلط بلا. ساعد. كان ودي افتح مايك والله احكي معهم بس ما. ايش الحركة اللي ما بترحم؟ ايش الحركة اللي ما بترحم؟ معلش إذا ولد. لا، ايش الغلط هاد؟ ايش الغلط هاد؟ يا ابن 6. حسبي الله ونعم الوكيل. هاي هاي. إيه. والله دمجتني. Help! هربت. لحظة. تعال والله لا الحقك، قسما بالله لجيب. يا الله. تعال روح على المطبخ، الحقيقة على المطبخ. يلا يلا. وين متت؟ فنشك بالكار. هذا الجزء 80 من سلسلة ضبوا بناتكن. ضبوا بناتكن، ضبون يعني ضبون. لأي حدا عم يشوف بنته أو أخته أو غيره عم تلعب ببجي، يطلع عليها شلون عم تلعب، يطلع عليها إيش عم تتصرف، يطلع عليها شو عم تعمل. أقسم بالله عيب. هلا صح أنا استفزيتهم شوي، بس مو لدرجة تجي البنت تسب على وكذا وكذا وكذا. إي والله أنا شب بخجل أحكي حكيها، يا قسما بالله العظيم عيب، عيب والله عيب. يعني أقسم بالله استحوا على حالكم. يعني الشيء اللي عم نشوفه باللعبة أقسم بالله ما عاد ينطاق، والله العظيم ما عاد ينطاق. وفي نقطة مهمة كتير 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 يا شباب، أي فيديو أنا بنزله لا تطلعوا على العلم. يعني هلا هدول بنتين مثلا سعوديات، okay، حتى لو كانوا سوريات، لو كان العلم سوري بدي نزل فيديو مشان ما حدا يعمل لي فيها كاني وماني. أنا مو مشكلتي من وين هي، أنا مشكلتي مع شخص معين. لو كانت سورية أو غير سورية أو غير جنسية بدي أحكي نفس الكلام. وفي ملاحظة بسيطة، ترى أنا مغير صوتها، مغير صوت البنات، يعني مشان ما يطلع صوتهم الحقيقي، مشان ما إذا حدا مثلا بيعرفهم أو سمع صوتهم أو بيعرف صوتهم مشان ما أسبب لهم مشاكل. هاي ملاحظة مهمة مشان تعرفوا إنه مو هاد صوت البنات الحقيقي، واضح من صوتي أنا لأنه صوتي كمان تغير معاهم. يعني هاي التصرفات اللي عملتها أنا كانت مجرد مزح والله ما أكتر، تسلاية، هي لعبة اسمها لعبة، تدخل تتسلى مو تدخل تسب وتشتم وكذا. حبايبي انتو هذا كان كل الفيديو، وبعين الله كونوا بخير وصحة وسلامة، وتحياتي.